اللهم اجعلنا من النار. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأنزلنا عليك القرآن لتشقى هي تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى أن تجهر بالقول فإنه يعلم سر الأخوى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى ومن أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس وأجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالواد المقدس طوى أنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أنتظر فيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبعه فتردى وما أتيت بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكل عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال إليها يا موسى فألقاها فإذا هي تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل وزيرا من اهلي هارون اشدد به وزري واشركه في امري لنسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا انك كنت بنا بصيرا ولقد اوتي رسولك يا موسى ولقد مننا عليك مرة اخرى اذا اوحينا الى امك ما يوحى ان اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساقي ياخذ عدوي وعدوي وليكن محبة مني ولتسمع على عيني استمشرت فتقول هل ادلكم على من يكفر فرجعناك الى امك كي تكرهينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم فتناك فتونا فلبثت سنين في اهل مدينه ثم جئت هكذا يا موسى واستعنتك لنفسي اذهب انت واخوك باياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا الى فرعون انه طغى وقولا له قولا لينا لم يتذكر ويخشى قالوا ربنا إنا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكم أسمع وأرى وأتياه فقولا إن رسول ربك فاسلك معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى انك اوحي الينا ان العذاب من كذب وتولى قال فما ربكما يا موسى قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى قال فما بال القرون الاولى اعلم ان ربي لا يزول ربي ولا ينسى الذي جعل لكم هذا مهدا سلك لكم فيها سبلا من السماء ماء اخرجنا به ازواجا من نبات شتى كلوا وانعمكم ان في ذلك لايات لاولي النهى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مما خلقناكم فيها نعيدكم منها نخرجكم تارة أخرى ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى فنأتيك أن تخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى ولنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى ولموعدهم يوم الزينة يحشر الناس زحى فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى قال لهم موسى غير ما تفترون علي كذبا فيمسككم بعذاب وقد خاب من افترى فتنازعوا أمرهم بينهم وسرهم نجوى قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهب بطريقتكم المثلى فاجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا هي الوازن وخيل بالهم سحر منها تسعى أوجز في نفسه خيفة موسى قل يا لا تخف إنك أنت الأعلى بل ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى ألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم ورجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أيها أشد عذابا وأبقى قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى إنه ومن يأت ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأت مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم درجات الأولى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله اللهم اجرنا من النار. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يابسا لا تخاف دركهم ولا تخشى واتبعوا فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وزين فرعون قومه وما هدى يا بني إسرائيل قد نجيناكم من عدوكم ووعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحمل عليكم غضبي فقد غوى إني لغفار لمن تاب وعمل سابقا ثم اهتدى وما أدراك من قومك يا موسى ولهم لا إله سوى ذلك ربي ترضى قال فيما كفرت قومك من بعدك وسلبت الله مصرفي فرجع موسى إلى قوم قد بنى آسفا قال يا قوم لم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يضل عليكم غضب من ربكم وخلفتم موئلي قالوا ما خلفنا موعدك بملكنا ولكنهم بالعوزر من زينة القوم فكذبنا فكذلك السامري أخرج لهم إجلا جسدا له خوار فقالوا هذا إله وله موسى فنسي أفلا يرى أن لا يغلب قولا ولا يملك لهم زرعا ولا نفعا ولقد كان لهم هارون من ذريتهم إنما فتنتم به ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري ولن نبرح عاكفين حتى يرجع بين موسى فلن هارون ما منعك إذ ضلوا أين تتبعني فعصيت أمري ولا يبرأ ولا تعبد بلحيتي ولا براسي إني خشيت أن تكون فبلغت بين بني إسرائيل أن تركوا قولي ولما أخذتك إلى صدري فنبذت بما لم يبصروا به فكبست قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي فأظن لك في حياتي أن تقول لا مساس إن لك موعدا لن تخلف وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه هاديها فنعرضنه ولننسفنه في من أسواه إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما وذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء يوم القيامة حملا لمن ينفع في السور المشروع جدا يومئذ زرقا فتخافت ما بينه إلا بشكم إلا أشرا نحن أعلم بما يقول الذي يقول لم تعلم طريقة إلا بشكم إلا يوما الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا سفسفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن إلا من أذن له الرحمن ورزق له قولا يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما وأنا وجه الحي القيوم وقد خلق عمل ظلما ومن يعمل صالحا مؤمنا فلا يخاف ظلما ولا حزنا وكذلك انزلناه حكما وكذلك انزلناه قرانا عربيا وصرفنا فيه من البين الذين يتقون ويحدث لهم ذكرا فتعالى الله الملك الحق ولا تعتل بالقران من قبل ان يقضى اليك وحيه وقل رب زدني علما وهكذا كدنا الى ادم من قبل فنسي ولم نجد له عزما الله اكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله استغفر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى وقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلنخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك أن تجوع فيها ولا تعرى أنك لا تسمع فيها ولا تظهر فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى فأكل منها فبدت لهما سوآتهما وتفك يصفان إليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري إن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ونقم بآيات ربي والعذاب الآخر أشد وأطغى أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا من زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه رزق ربك خير وأبقى وأمر أهلك بالصلاة واستبر عليها ونسألك رزقا ونرزقك عاقبة للتقوى وقالوا لولا يأتينا بآيات من ربهم ولم تأتهم بينات ما في الصحف الأولى ولو أن أهلكناهم بذنب من قبله قالوا ربنا لو أرسلنا إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخضع قل كل متربص فتربصوا وستعلمون من أصحاب الصراط السبيل ومن اهتدى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله سبحان الله. سبحان ربك اللهم اجعلنا من النار. الله أكبر.
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اقترب للناس حسابهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوا يلعبون لاهية قلوبهم وسرهم أجر الذين ظلموا هل هذا بشر مثلكم وفتاتون سحرا وأنتم تبصرون قال ربي ألم تر في السماء والأرض وهو السميع العليم بل قالوا لا سحر بل افتروا بل هو شاعر فليأتينا بآية كما أرسل الأولون وآمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليه فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلناه جسدا لا يأكل ربنا وما كانوا خالدين ثم صدقناه بل بعد فأنجيناه ومن نشاء وأهلكنا للمسرفين لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقد قصدنا من قرية كانت ظالمة شعبها قوما وقرير فلما وصلوا بأسنا إذا هم منها يركضون لا تركضوا وارجعوا إلى ما قتلتم في مساكنكم لعلكم تسألون قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين وأغلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا غائبين ويكذب بالهدي على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ويكون البين مما تصفون وله من في السماوات والأرض ومن اتبع يستكبر عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون أم اتخذوا آلهة من الذين ينشرون لو كان فيهم آلهة إلا الله لفسدتا وسبحان رب العرش عما يصفون لا يسألوا عما يفعلون يسألون أم اتخذوا من دونه آلهة قل أعبدوا عنهم الذكر من يذكر من قبله فأكثرهم لا يعلمون حتى وهم معرضون وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه فالعباد مقربون لا يسبقونه بالقلوب والهدى والنور يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشعرون إلا لمن يرتضى من خشيته مشفقون ومن يكن منهم إله من دونه كذلك نجزي جهنم كذلك نجزي الظالمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله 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 أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون وجعلنا في الأرض رواسي تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون وجعلنا السماء سقفا محفوظا ومن آياته معرضون والذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون إذا أتى الذين كفروا ينتهونك إلى خزوان أعوذ الذي يذكر آلهتهم لذكر الرحمن هم كافرون قل الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون ويقولون متى هذا وإن كنتم صادقين ويعلم الذين كفروا حين يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون بل تأتي بغتة فترهقهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون ولقد استهزئ برسل من قبلك فكفى الذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر